كمان للناس اللي بتحب شوكولاتة السنيكرز هيحبوا الكيكة دي جدا. هبتدي ان انا اوزعها كده على الكيك في الصينية بتاعتي بشكل كويس. عاوزة تسيبيها كده مفيش اي مشاكل، هي كده برضو بتكون تحفة. او لو عاوزة تزيني الشكل بتاعها علشان نوصل لشكل قريب من الشوكولاتة السنيكر، هجيب بديل نوتيلا وهتحطيها كده في كيس وتبتدي ان انتي تديها كده خطوط كده من فوق بالشوكولاتة بتاعتك. معايا بقى كده بديل النوتيلا زي ما قلنا، هنبتدي نعمل خطوط كده بيها. عايزة تستغني عن الخطوة دي ومش متاحة معاكي الشوكولاتة، مفيش اي مشاكل، هي بس للتزيين وعلشان قلنا نقرب شوية من شكل الشوكولاتة بتاعة السنيكرز. ده كده الشكل بتاعها النهائي. هنبتدي بقى نسيبها كده ترتاح كده في التلاجة شوية كده علشان تسقع، ونبتدي نقطعها مع بعض ونقدم. بص انا هنا بقى ما سبتهاش ترتاح علشان وقت الفيديو او علشان انزله لكم الفيديو على طول. دي كده الكيكه بتاعتنا هبتدي ان انا اقطعها على طول، انا سبتها بس هديت شويه وقطعتها على طول. انتوا بقى سيبوها كده وكلوها ساقعه علشان بتفرق في الطعم جدا. خلاص كده انا هقطعها وابتدي ان انا كده اقدمها في الطبق، وبألف هنا على اللي هيجربها وجربوها هتعجبكم جدا بإذن الله على ضمانتي. واشوفكم في فيديو جديد بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.